السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الكرام، تحياتنا لكم. مثل ما معودينكم على موديلاتنا الجديدة والحصرية، جاهز وتوفر عندنا هذا الموديل، غرفة 6 باب، طابق واحد، ضمن وجبة الأصباغ البوية وضمن وجبة الدرجة الاقتصادية. توفرت عندنا بهذا الشكل، يكون ارتفاع الكنتور 2.40 متر، عرض الكنتور يكون 3 امتار و20، 6 بيبان، طابق واحد. زاوية الملابس تكون زاوية كنتورية، وارتفاع الكنتور تجي بقياس 75. وجه الكنتور يكون عندنا MDF بهذا الشكل، الوجه مالته يكون MDF 4 ملم، والداخل يكون معاكس خشب 3 ملم، نظام قفيص وبرغي، سهولة الشد والفتح، نرمادة شريطية على طول الباب والتقطيع الداخلي للكنتور. الباب الطرف تحتوي على بورة علاقة. البابتين الوسط يجي رف كبير على طول الخانتين بهذا الشكل، والباب الطرف الأخيرة كذلك تحتوي على بورة علاقة. جامة القيافة تكون بهذا الشكل وبهذا التصميم، هدية تكون. الچرباية وملحقات الچرباية تكون تاج عالي، تاج ناصي، كوموديات عدد 2، كل كومودي يحتوي على باب بهذا الشكل. دوشمة هذا الموديل تكون خياط بهذا الشكل والتصميم. تخت المنام يكون بلاويد اسود، 6 رجلين. ميز المراية يحتوي على مجر واحد و double باب. ميز الجزامة كذلك يحتوي عندنا على بابتين بهذا الشكل. تحياتنا لكم. تنويه الشازلون والدوشق يكون حسب رغبة الزبون. تحياتنا لكم.